تجوزته. ما سمعت. تجوزته. ما فهمت. تجوزت وحدة تانية، قلت له عادي جرب حظك مع غيري. قنعتيها تتزوج زوجك؟ ايه. كيف امرأة تقنع امرأة تانية بزوجها؟ أنا قنعتها إنه تتجوزوا لمحمود. والسبب؟ صبي صبي صبي. وأنا إن شاء الله رح أكون أم ابنه. وموعود أبو عمر. إذا بنت شو بدكم تسموها؟ هلا ما تفاول علينا. هو يا أم البنات يا أم الصبي. عمر أو قمر؟ شو بك يا عبقتي؟ محمود حبيبي ادعي لي. عمر أو قمر؟